السلام عليكم، أنا دكتور دريس خودري، أستاذ جامعي طيلة 40 سنة، درست المالية أكثر من 95 ألف طالب، كتبت 27 كتاب في المالية والحكامة والتدبير، واشتغلت في ثلاثة ديال القارات: أوروبا، أمريكا، وأفريقيا. جيت اليوم باش نعاونك في التدبير ديال الأسرة ديالك وفي المالية ديال البيت ديالك. عشتي مشاكل، عشتي مديونية، عشتي ارتباك على مستوى الأسبقيات والأولويات، لقيتي مشاكل كثيرة في تدبير الاعتمادات ديالك والسلف والمديونية، ما عرفتيش كيفاش تمر من عقلية الإنفاق إلى عقلية الاستثمار. أنا معك دكتور دريس خضري، جيت لمنصة خبيري كورس باش نخدم معاك على إرقاء المستوى ديال الأسرة ديالك وتحقق الاستثمار وتحقق فائض القيمة أنت والأسرة ديالك. تابعنا على منصة خبيري كورس.